بون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي. مرحبا بكم على قناتكم، قناة الربح من الإنترنت، في فيديو جديد إن شاء الله وبحول الله. اليوم الموضوع نتاع اليوم راح يكون يتمحور حول نموذج رسالة، وهو سيكون النموذج الأول من مجموع نماذج الرسائل التي سأقدمها لكم، واللي هي دائما تكون يعني نماذج حصرية، يعني نماذج توعي وجراتوي. هذا شيء معلوم يعني. لكم إخواني وأخواتي، والله يسهل على الجميع. هذا ما نقولكم. طبعا يعني لا تنسونا وما تنسوش ولا تبخلوا علينا بتشجيعاتكم ولايكاتكم وبرتاجاتكم واشتراكاتكم طبعا للقناة. قلت النموذج هذا الأول سيكون يعني آه، نموذج من مجموعة من النماذج راح نبدأ في طرحها. كما راكم تشوفوا هو لي سي بروميي بروتوتيب نتاع لي لاتر. وهذا النموذج واش يخص يعني يخص الناس اللي عندهم يعني اللي عندهم الوثائق الإدارية اللي نتاع لي زونساتر نتاعهم، كبطاقة تعريف يعني كي دات دو ليبوك كولونيال، ولا ان باسبور ولا كارت الكتورال ولا اي حاجه، وثيقه اداريه مدنيه، مش وثيقه اداريه عسكريه. وثائق المدنيه اداريه عسكريه راح نتطرق لهم فيما بعد، لانه صدقوني هناك العديد من يعني نماذج الرسائل، وكل نموذج يعني ما هوش مطابق او مشابه للنموذج الاخر. علاش تقولوا لي هاد لا فارياسيون؟ على خاطر هادوك لي سونتر دارشيف فيهم مكاتب، يعني يعني كل مكتب مختص في في تجميع يعني أرشيف. في كل مكتب مختص في تجميع نوع ما من الأرشيفات. إذا بدون إطالة راح نعطيكم لكم في شرح النموذج الأول، باش ما ننساش تاني. هاد النماذج كعملية بحث أولية، دوك من بعد وفيريا ميزير دوك تفهموا يعني واش هي عملية البحث الأولية. دوك من بعد ما نقدش نفهمكم درك، لأنه الأبحاث حول الوثائق الإدارية حقيقة هي تتقسم على يعني على ثلاثة أقسام. نقدروا لا بريمير بارتي هذه نسمعوها ان ريشيرش اوردينير، يعني يعني بحث بحث عادي يعني. ولازم المشكل انه في الابحاث لازم تمر بهذه المراحل يعني. إلا تفوت لا بريمير، اذا ما لقيتش تروح لا دوزيام، وما تقدش تفوت لا تروازيام سون باسي بار لي دو بريمير زيتاب. دونك بدون اطاله خوتي خواتاتي راح نبدا لكم بشرح لو بروميي بروتوتيب. دونك ها هو لو بروميي بروتوتيب. اذا خوتي الفوق لو نون هنا، لو نون لو برينون اي لادريس هنا نتاعكم اللي نتوما نتاع الباحث. في العنوان تكتبوا لو ديريكسيون، لا عفوا la direction de l'information légale et administrative, entre parenthèses DILA, 23 quai Voltaire, 75 344 Paris, CEDEX 07. L'objet هو demande de l'existence d'un décret. تقدر هنايا تكتب demande ou la recherche de l'existence d'un décret ou la recherche de l'existence d'une preuve de naturalisation. أنا نفضل هذه الزوجة تكتب recherche de l'existence de preuve de naturalisation.
دونك ايوا تبدا تكتب الفقرة الأولى ابتداء من جو لا لوا، هذه غادي تخليها كما هي خوتي حتى إلى مي زاسوندون. دونك هذه ما تبدلهاش، عفوا جو لا لوا حتى اسوندون ما تبدلهاش. من بعد تروح تكتب فيلياسيون تحت ميزاسوندون، هنا تكتب فيلياسيون ولا تكتب ايدونتيتي دو ميزاسوندون وتكتب لو نون لو برينون ديبارتمون. واذا كان عندك تبغي زعما تجمل كاع الابحاث كاع جملهم، يعني دير كاع لي زونسات تاعك تبحث لهم على الاخر، يعني ما عليك الا ان تكتب اي وتكتب لو نون برينون ديبارتمون. وفي التالي باش تختمها بهذه اون فو ريميرسيون، تكتبها لا ريداكسيون حتى ديستانغي ودير لو سوسين وانت تسيني في الاخير هنا، يعني دير لا سيناتور تاعك وترفق هذا الطلب بواش شهادة الميلاد، كوبي انتغرال تاعك وتاع باباك اذا كان لونساتر تاعك باباك، واذا كان لونساتر تاعك جدك او جداتك تزيد يعني كيقولوا لها اكستري دو نيسونس كوبي انتغرال تاع لونساتر نتاعك اللي هو جدك ولا جداتك، يو ديرهم في انفلوب و تشونفوا لادريس هذه اللي قلتها لكم، لا ديريكسيون دو لانفورماسيون ليغال اي ادمنستراتيف entre parenthèses ديلا 29 كي فولتير 74384 باري سيداكس 07. هذه يعني نموذج لعنوان من العناوين نتاع الابحاث على الوثائق الاداريه اللي فيها اللي تحوي دي بروف دو ناتوراليزاسيون دلائل التجنيس لي زونساتر نتاعكم. وهذا من مجموع، هذا يعني نموذج اول من حوالي 14 نموذج راني موجدهم ان شاء الله. وفي غيا ميزير غادي نطرقوا لهم ان باغ ان ان شاء الله وبحول الله. دونك خوتي نعاودو نولو الحديث الساعة، على خاطر يعني كل شيء مرتبط مع بعض، اللي هو الوباء هذا العالمي اللي راه يصيب في بلادنا وفي كاع الكرة الأرضية، ومنهم يعني ليطا فرونساز. دونك خوتي n'oubliez pas de prendre les mesures نتاع الوقاية نتاعكم. lavez-vous les mains à chaque fois touchez un objet extérieur ولا مانيش عارف، chaque fois تيتوش حاجة ولا روح اغسل. à chaque fois تيتوش حاجة تاني ما ديرش ne mettez pas les mains في وجوهكم ولا في فمكم، ولا يعني ne retouchez pas le visage تاعكم. بقاو في الدار سي لو بلوز امبورطون، ما تخرجوش الا للضرورة، وداعوا الله خاطر ربي هو الشافي، ربي هو اللي بعد علينا الأضرار، وربي هو الموفق. ويعني وقل لن يصيبنا إلا ما قد كتبه الله لنا، يعني الإنسان هو ياخذ بالأسباب ويدير اللي عليه. دونك خوتي هادو نصائح على الجميع. وثاني هذا الشيء اللي بغيت نحكيه على قضية تاع الوباء هذا، اون سو مومون لا هذا البروتوتيب مازال ما تبعتوش كما كنت حكيت لكم في الفيديو السابقين، باسكو l'état civil عفوا قلت لكم l'état civil باسكو لي سيرفيس نتاع الارشيف كاع راهم لي سيرفيس نتاع القيم بهاد الابحاث وكاع سون اكطوالمون سيسبوندي ا كوز دو كورونا فيروس. دونك نتوما دو البروتوتيب هذا، انا لاش راني اغتنم الفرصه غادي نعطيكم مجموعه من هذاك، يعني قوموا بتجميع جميع هاد النماذج، يعني ومن يفتح ربي هذاك الخير قوموا بإرسالها إلى العناوين المذكورة في الفيديوهات إن شاء الله. وإن شاء الله ما يكون فيه غير الخير، وإن شاء الله يسمعنا اسمع الخير على بلادنا وعلى جميع الأمة الإسلامية العربية وإلى جميع يعني توت اتر، يعني علاش لا، احنا نتمناو الناس قاعد تكون بخير وعلى خير. دونك في لافان غادي تلقاو نموذج نتاع هاد الرسالة سو
لا فيديو في الديسكريبسيون، ما تقلقوش، ça va prendre un peu du temps. هي وتلقاو هاد البروتوتيب، آه، ديوه وكومبليتيوه بلي دوني نتاعكم اخوتي. كيما دايرين نحكي لكم. ثانيا يعني ما تنساوناش، يعني ما تبخلوش علينا بلي لايك والاشتراكات ولي بارطاج، يعني بارطاج خاصة باش تكون يعني فائدة عامة. تالي تانية خوتي ويا خواتاتي، غادي نولي لواحد الكومنتار واحد قال لي فيه، يعني والله لا كومنتار، والله العلي العظيم ما في بلاصتها كاع، يعني اش قال لي جاوب، لا تعرف صح لا ما تعرفش، يعني ولا الكومنتار نقول له، انا نقول له خويا tu n'as rien من انت داير كاع كيما هكا، tu n'as rien à foutre، هو راه عارف روحه هذا الكومنتار هذا اللي قاله. انا ما نزيدش نرد عليك قال لي كي نعطوك سؤال في الكومنتار ما رديتش علينا، لا ما تعرفش قول ما نعرفش، بواحد الطريقة همجية. خويا انايا تشوف لي كومنتار تاعي 99% تاع لي كومونتير سور يوتيوب رد عليهم، دونك انت راك ظالم نفسك قبل ما تظلمني انا. زوجة الحاجة اللي نقولها لك، ما نردش عليك، سابو. تالتة خوتي، راني واجد، طرحوا الأسئلة تاعكم في لي كومونتير سور باج فيسبوك، راني معلق الخدمات على خاطر هما خدمات متعلقين بلي دوسي ودروك يعني لي دوسي راهم لي سورس سيسبوندو نتاع لي ريشيرش ماشي من عندي. دونك نيزيتي با ان بوزي دي كيسيون في لي كومونتير، ويعني وراح نكون يعني من المجاوبين ان شاء الله. المهم ما نزيدش نطول عليكم بزاف، في انتظار الفيديو القادم والنموذج القادم، ورفقتكم السلامة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.